السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ ان شاء الله النهارده هنتكلم عن حاجة مهمة جدا، الا وهي اللوجيكال اوبريشن، اللي هي العمليات المنطقية. يعني ايه اللوجيكال اوبريشن؟ يعني تعال ناخد المثال بتاع اللي هو محل الملابس، ونقول انت مثلا كان الزبون لما يجي لك بيبقى مثلا بيشتري مثلا ب 500 جنيه وعايز خصم. فانت كنت بتعمل ايه؟ بتقول والله لو عندك شرط عشان تطبق الخصم ده، بتقول ان لو المشتري ده اشترى باكتر من 500 فانت هتطبق الخصم. طيب اشترى اقل من 500 مش هتطبق الخصم. تمام، جميل جدا. ده كان المثال اللي فات. طب تعالى برضو نغير شوية في المثال ده ونقول ايه. تخيل ان الزبون جه وهو عايز خصم. تمام، هو بقول لك مثلا نفترض هو اشترى ب 500 جنيه. طيب هو عايز خصم، فانت كان عندك شروط علشان الراجل ده ياخد الخصم. عندك الشرط كان بيقول ايه؟ ان الراجل ده لازم يكون شاري باكتر من 500، ومش كده وبس، ولازم يكون عميل في اي بي مثلا، او جه اشترى مننا قبل كده. خلينا نقول ان هو يكون عميل في اي بي. يبقى انا قبل كده كان عندي الموضوع مقتصر على شرط واحد، الا وهو انه يكون شاري باكتر من 500 جنيه. الوقت الوضع مختلف، لا، انا لازم يكون شاري باكتر من 500 جنيه، وفي نفس الوقت لازم يكون عميل في اي بي. ساعتها هياخد مين؟ هياخد الديسكاونت، غير كده مش هياخد الديسكاونت. تمام. طيب اعمل الكلام ده ازاي؟ ده المثال بتاع المره اللي فاتت. تمام. طيب في عندنا اللي هو التوتال اللي اشتراه. تمام. تعال نفترض مثلا هناخد ان عايزين نبقى نخلي العميل مثلا اللي هو يكون، خلينا نسميه مثلا سئل مثلا لو اختصار لكلاينت مثلا ايكوال مثلا، يبقى مثلا في اي بي. تمام. طيب هو الراجل جه اشترى وعايز خصم، فانا بدور قلت له انا مش هديك الخصم الا لو اتحققت الشروط اللي هي ايه. نمره واحد، ان التوتال بتاعك يكون اكبر من مثلا او يساوي 500. خلينا نقول اكبر من خليها زي ما هي، ان هو يكون اكبر من او يساوي 500. ده الشرط الاول. الشرط الثاني ان انت تكون عميل في اي بي. كل ده علشان يخش ينفذ ايه اللي في السطر ده، اي ان هو ياخد الديسكاونت. طيب انا عندي هنا اف، انا عارف ان هي لغايه الان عارف ان هي بتاخد شرط واحد. طب انا عايز احط كمان شرط، اعمل ايه؟ قال لك بسيطه خالص. هتيجي مثلا كده وتقول الشرط بتاعك التاني اللي هو مثلا ان السي اللي هو القليل ده بيساوي ايكوال في اي بي. هو في اي بي بس بالسمول. تمام. وقال لك انت محتاج هتفصل بينهم بحاجتين. اما هتقول له تفصل بينهم بالعلامه دي، لا سوري، العلامه دي، او ان انت هتفصل بينهم بالعلامه دي. طيب ايه الفرق بينهم؟ تعال ناخد الاولانيه اللي هي اسمها الايه، الاند. الاند دي بتقول ايه؟ احنا خلاص عرفنا ان هنا شرط وهنا شرط، صح؟ طيب بتقول لك ان انا علشان اخش انفذ اللي جوه ده اهو، اي يعني علشان الزبون ده ياخد الديسكاونت لازم يكون المشتريات بتاعته اكتر من او بتساوي ال 500، ومش كده وبس، ولازم يكون عميل في اي بي. دي الاند دي لازم الاثنين يكونوا بترو، يعني الاثنين يكونوا تمام. يبقى لازم يكون اشترى باكتر من او بيساوي ال 500، ولازم يكون عميل في اي بي. دي معنى كلمه ايه؟ اند. صح. طيب لو جينا بصينا
على ان التوتال بتاعنا اصلا فعلا اكبر من او يساوي 500 لانه بالفعل 500، وفعلا ان هو كلاينت عميل في اي بي. فاحنا لما نيجي نعمل ران هنلاقي ان هو بيقول لك ايه؟ ديسكاونت. جميل جميل جدا. طيب الشكل الثاني اللي هو اللي بنسميه عندنا الايه؟ اللي بنسميه عندنا الاور. الاور ده بيقول لك ايه؟ كانك بتقول ان علشان تاخد الخصم لازم يكون مطابق فيك شرط من الاتنين دول، واحد منهم يكفي. يعني ايه؟ يعني يكفي ان انت تكون شاري ب 500 فاكتر، او ان انت تكون عامل في اي بي. طب لو هنا مثلا، لو انا مثلا شاري ب 500 فاكتر بس مش عامل في اي بي، عادي هتاخد الديسكاونت. طب لو انا مثلا شاري، لو انا عامل في اي بي بس مش شاري ب 500 ولكن شاري ب 100 جنيه، برضه هتاخد الايه؟ الديسكاونت. الشرط الوحيد لازم واحد من دول يكون ايه؟ يكون ترو. يبقى احنا لو جينا هنا الاند دي لازم هنا ترو، ولازم التاني ايه؟ ترو. الاتنين لازم يبقوا ترو، انما دي اي منهما ترو. يعني عندك ترو فولس، عندك فولس وترو، عندك اي طرف لازم يبقى فيه ايه؟ ترو. انما لو الاتنين فولس لا ما ينفعش، هيقوم داخل مين؟ على الالس. طب تعال نشوف كده اللي هيطبع لنا ايه هنا. تعالى تاني كده نعمل ران تاني. ايه المشكلة بقى؟ مش عارف بيعمل مشكلة ليه. تقريبا لما تكون ضاغط على حاجة كده وتعمل ران ما بي ما بيعملش ران. تمام؟ طيب هنا لو جينا بصينا لقينا ان هو طبع الديسكاونت. ليه؟ لان هو بالفعل عندي ان هو شاري باكتر من 500، وبرضه ان هو عامل في اي بي. طب نفترض ان هو شاري ب 400. تعالى نعمل ران. هنلاقي ان هو برضه خد الديسكاونت رغم ان دلوقتي بفولس، بس هو عامل في اي بي. صح؟ صح. طب مثلا نفترض هو فعلا شاري ب 500 ولكن هو مش عامل في اي بي مثلا، لكن عامل مثلا اي حاجه، عامل عادي نورمال مثلا. نعمل ران هنلاقي ان هو برضه خد الديسكاونت. ليه؟ لان ده هو اللي اتحقق، ده ما اتحققش بس اتحقق. ايهما اتحقق. تمام. طيب لو جينا عملنا اند، لو جينا بصينا كده عملنا اند وعملنا ران، هنلاقي ان بقول لك نو ديسكاونت. ليه؟ لان انت مش عامل انت اشتريت باكتر من 500 بس انت ما انتش في اي بي. ليه؟ انا عندي لازم الاثنين دول ايه؟ لازم الاثنين دول يتحققوا. يبقى احنا عرفنا الفرق بين الاور الاند دي اند. عرفنا الاند لازم يكونوا الاثنين بتروح عشان يخش ينفذ. لازم تكون شارب اكتر من ب 500 فاكتر، ولازم تكون في اي بي عشان تحصل على الديسكاونت. طب الاور اللي هي العلامتين اللي جنب بعض دول يقول لك ايهما بترو، يعني سواء انت كنت شارب اكتر من 500 او ان انت تكون في اي بي، لو واحد فيهم اتحقق الشرط، حقق الشرط فيك في واحد منهم، خلاص هناخد الخط. طب نفترض ان الحاجه مثلا لو احنا جينا على الاور اهو والشرطين ما اتحققوش، يعني مثلا انا شاري ب 400، يبقى انا عندي ده الشرط ده برضه هيبقى فولس ما اتحققش، والشرط ده هيبقى فولس ما اتحققش، لان ولا اشتريت ب 500 فاكثر ولا ان انا في اي بي. فلو جينا عملنا ران هيقول لان هو بيقول لي ايه؟ يعني كده نعمل كده، قال لك ان ايه؟ نو ديسكاونت، لان الاثنين بيكون عندي ايه؟ ما تطبقوش. تمام؟ تمام يا شباب؟ جميل جدا. عندي اخر حاجه اللي هي علامه التعجب دي اللي اسمها ايه؟ النوت. طيب تعال نشيل المثال ده عشان توضح معنا الامور. تمام. نفترض انت عندك مثلا متغير بوليان، تمام، اسمه is login بيساوي false. يعني انت عندك متغير بيخزن قيمه اسمها ايه؟ قيمه false. تمام. جميل. is login ده معناها مثلا فيما بعد ان شاء الله نتعرف عليها مثلا
ان هل الشخص ده او هل اليوزر ده عمل لوجن قبل كده ولا لا. تمام. طيب انا عندي اف، عندي else. انا عارف، خلي بالك ان الاف دي تاخد جوه حاجه شرط، الشرط ده نتيجته بيكون ترو او فولس، صح؟ يعني جوه الشرط ده في النهايه، جوه القوسين ده في النهايه بيبقى ايه؟ ترو او فولس. طب ما انا عندي الاز لوجن دي بتعبر عن دي ان هي بتبقى فولس، صح؟ اهو. فبالتالي مثلا لو جيت هنا مثلا طبعت قلت برنت مثلا، برنت يس مثلا، تمام. وجيت هنا طبعت مثلا برنت نو. بالمناسبه خلي بالك، لو جيت بصيت هتلاقي لاحظ ان هو هنا في حاله الاف هو زي يعمل لها زي وضيم كده. ليه؟ لان هو عارف ان هو عمره ما هدخل هنا، يعني هو عارف ان عمره ما هدخل هنا. ليه؟ لان اصلا الاز لودنج ان دي هي فولس، فبالتالي عارف ان هو عمره ما هيخش هنا، هو عارف ان هو هيوصل لهنا، فبالتالي عامل لي دي ايه؟ عامل لي دي علامه ان هي عامل زي وضيم كده، تمام، ان ملهاش لازمه من الاخر يعني. تمام، جميل جدا. طيب المعروف هنا الوقت حاليا ان انا عندي الاز لودنج دي بفولس، فجيت قلت اف الاز لودنج دي معروف انها تبقى فولس، فبالتالي هو هيجي يخش هنا؟ لا مش هيخش. ليه مش هيخش؟ لان هنا ايه؟ فولس، فبالتالي هيروح على الالس على طول وايه؟ وينفذها. جميل، جميل جدا. طيب شوف اللي انا هعمله دلوقتي، هاجي هنا وهاجي اعمل العلامه بتاعتي دي. ايه اللي حصل؟ الموضوع اتبدل، الوضيم جه على اللي تحت وساب واللي فوق خلاها تمام. ليه الكلام ده؟ لان خلي بالك انا هنا كده بقول له ايه؟ ان الاز لودنج بفولس، فبالتالي عارف ان هنا فولس، فبالتالي عمره ما هيخش هنا. انما اما اجي اقول له علامه تعجب دي، كاني بقول له عكس القيمه الحاليه، عكس القيمه الحاليه. القيمه الحاليه عندي هنا ايه؟ فولس. لما اجي احط له علامه تعجب يبقى عكسها ايه؟ ترو. يبقى اذا هنا ترو، اذا هنا اللي هتشتغل وهنا ما ايه؟ مش هتشتغل. يبقى وضحت النقطه دي. يبقى تاني النقطه دي عشان ممكن تلخبط شويه، انا هنا عندي متغير اسمه الاز لودنج بفولس، قيمته في فولس، فجيت حطيته في اف. انا عارف ان اف بين الاقواس دي في النهايه هي عايزه ترو او فولس، عشان لو ترو هتخش تنفذ هنا، لو فولس مش هتخش هنا وهتروح على اللي بعدها على طول، صح؟ جميل. طيب انا جيت عملت المتغير اللي هو قيمته في فولس وحطيته للاف، فالاف دلوقتي اللي هنا كانك حاطط هنا ايه؟ فولس، فبالتالي هو عمره ما هيخش هنا، وبالتالي هو متاكد وعارف انه مش هيخش، ولذلك عامل لك زي وضيم كده على او تحذير او وورنينج على الايه؟ على الجزئيه دي، كانه بيقول لك انا عمري ما هخش هنا، انا اللي واضح عندي ان ده انا هخش هنا على طول. تمام. ده ليه؟ لان دي فولس. طيب لما اجي حطيت علامه التعجب الموضوع اتعكس. ليه؟ لان علامه النوت دي بتقول عكس القيمه الحاليه، يعني القيمه الحاليه فولس، هنا فولس، نوت بقى القيمه الحاليه يعني عكسها، يعني اصبح الوقت هنا المفروض ايه؟ ترو. واللي تحت ايه؟ اللي تحت ما اعرفش بقى تبقى فولس ولا لا، بس انا عارف ان انا لما بخش على الاف ولو لقيتها ترو اتنفذت مش هخش على الالس، صح؟ فبالتالي هو اتاكد ان هو هيخش هنا، فبالتالي عمره ما هيخش ايه؟ هنا، فبالتالي عمل الايه؟ الوميض، او خلي ده هي اللي فعلها الورنينج. يبقى عرفنا دول الثلاث حالات. يبقى عندنا الاند علامه الاند اللي هي في اختصار اند، لازم يكونوا الاثنين ايه؟ ترو، الشرطين ترو. عندنا الاور لازم تكون واحده منهم ترو، حتى لو واحده ترو وواحده فولس عادي، ولكن ما ينفعش الاثنين يكونوا فولس. وعلامه التعجب دي اللي هي النوت، اللي هي بتقول عكس القيمه الايه؟ الحاليه. ده بالنسبه للوجيكال اوبريشن.
ان شاء الله الفيديو الجاي هنتكلم عن حاجة مهمة جدا، ألا وهي اللوبز. استناكم الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.